السلام عليكم اخوتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنىكم اخواتي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وما يكون ناقصكم حتى خير، الصحة والسلامة وطول العمر باش ما كتمناو. المهم اخوتي نصور معكم هذا الفيديو. شكرا شكرا للناس اللي دخلوا عندي جداد اللي انضموا معنا، تحية لكم كاملين اخوتي. وما ديوش عليا وما تقولوش انا ما كندخلش عندكم، والله اخوتي الا كندخل عندكم عي ما كنكتبش وكيكون الويفي ما عنديش. ان شاء الله من يكون الويفي ساعتك عندنا موقف ساعتك ان شاء الله غندخل عند اخواتي كاملين ان شاء الله. اللي ما بقاوش كيدخلوا عندي راه ما كان ماشي يجيب لكم الله انا ما كندخلش عندكم، انا الويفي ما عنديش والله العظيم اخوتي، ما ديو عليا اي والله. المهم اخوتي غنبدا نصور معكم واحد الفيديو خفيف ظريف. المهم اخوتي ما تبخلوش علينا ب les likes واشتراك وال commentaire ديالكم مزيونين بحالكم. المهم اخوتي جبرت خليتنا في الغرسه علاش ما نصورش معاكم. دابا هو طلع بحالو كيوقف واحد الزر. ايوا دابا انا بغيت نشوفوا شنو واحد الغرسه شحال ما وصلت لنا هنايا، قلت ارا نشوف شنو نعمل. الريح اخوتي الا ما يجينيش بحال الفيديو ديك النهار فيه الريح، فهمتي؟ ما كنتش كنسمع الهضرة ديالي مرة، ملي تفرجتو في المونتاج جاني عادي، والساعة اللي مشيت نتفرجو نجبر الصوت ديالي مرة ما فيهش. المهم اخوتي نوري لكم شنو عندي هنايا. انتم اخوتي هذا هنايا الاصبر، ها الاصبر ما طلعش مرة من اول اخوتي الله يرحمنا بالشتا، هاد الاجواء ديال الشتا. ها هو صغير باقي، ها هو، ولكن والو ما نعرف واش تكون منه، ما نعرف. هذا الاصبر المهم زرعناه وعودناه. دابا هذا الثاني، وهذه اللفت هذه ما عرفتش شنو هادشي، اللفت وإلا والله ما نعرف جاني هادشي شي شكل. عندنا اللفت، عملنا الاكرافس، عملنا المعدنوس، ما طلعت حتى حاجة. هذا اللفت هنايا المهم داها الريح وإلا عاود زرعنا اخرى عاودناها بالزريعه. وهنايا عاود كرافس، هادو ما طلعوش بعدا نهائيا، عاد طالعين شي حاجة قلالين بزاف بزاف، محال واش عاد منهم كرافس هنايا. والمعدنوس شو الارض حامرة اخوتي، حامرة ما كاينش الاثار ديال الشتا، ما كاينش. وجان واحد الليمونه هنايا عمل لها الغبار، ها هي الليمونه مسكينه بالزهر ديالها، كانت شو ما شبرتش مرة، تشوف من اول الدنيا محروقة عندنا بلا ما، حنا ما نقدروش نسقيو، ما عندناش الماء حتى باش نسقيو. المهم هذه الليمونه مشي حتى الوراق ديالها ما بقاوش، هذه هنايا شوية مزيونه باقية، ولكن هذه ما زهرتش. ها هي الليمونه عاود كنا زرعناهم معاكم، كبروا تبارك الله، زعما كبروا ما تعداش النومة وهذه، ولكن شو العروق ديالهم. هذه خالد كعملتي لها العروق ديالها، خدمتي عليهم العروق ديالها كارمين عندك. وهنايا والله ما عرفتش نزرع هنايا خالد، لا هذه ماشي مزروعة، هذيك الرمانه راه هي مسكينه بست. هذه شوية ديال التويمه، ها هي شوية التويمه عملنا مسكينه طلعت بالدرعه ديال الزيتونه، خالد عمل لها الغبار، ها هو الغبار ديك السيبه هذيك مانتا الزيتون ساكن الشجيره راه هي طالعه مزيونه عاود. الدنيا كاملة غير الربع، ها الربيع بلا شتا اخوتي والله الا عاد المطحنيه باش شبرت الربيع. ها الغرسه الناس فيها الغرسه اختي هذه عندهم، ولكن انا خالد مع الشغل مع الخدمة ما كيدرك يعمل حتى شي حاجة. هذه غرسه رشيده المعدنوس تبارك الله كبير قد شنو هو ما شاء الله، والخاص وكل شيء. انا مع الخدمة خالد مع هذه والو ما كيدرك يعمل حتى حاجة. هنايا كنا زرعنا القرع والخيار ما طلع حتى حاجة، خالد فتش عليهم والا والله الا ما طلع والو. والزيتون ديالنا ها هما طالعين تبارك الله كاملين واجدين كاملين، زعما كبروا كاملين لقحوا، ما بستنا حتى شي وحده صراحة، ماشي وحده اختي زرعاتهم ولكن بسهولة شي ثلاثة الزيتونات. هذه هي الغريسه ديالنا لهذا العام والله الا تشو الرومانه مسكينه، شو عرفتي واش عاد بس ولا مالها. معاكم وهذه غبرنا عليهم كاملين، غبرنا عليكم. هادشي ظروف اخو ديالنا كنعرفوا الظروف كتحكم علينا، حقيقة مريضه معنا الخدمة ما كاينش الوقت، انتم عارفين شنو كاين، صبروا معنا. دابا ان شاء الله يا ربي من هنا فوق صور صور كامل تحسن الامور ان شاء الله، وعبدوا معكم الجديد. دابا قريب ما كتبان بحال اللي قريب، بارطاجيو عملوا j'aime ان شاء الله يا ربي، تعاونوا معنا. دابا نخليكم معنا ونجيب واحد الفوتوغرافي تحت وغنغرسو هنا صور من بدر الدين. هنايا نعملو فيها الحفرة ان شاء الله. الزرير ديالنا شي اللي كاين خوتي. خالد تهبط ماشي يجيب شي عود. عنده العواد تما منزلين. المهم كنتمنى خوتي يجي هذا الفيديو مزيون ما يكونش فيه الريح بحال ديك النهار. واخا حسن غطسوا بعدا يغطس في الارض بزاف الطويل احسن ما بعدا غطسوا في الارض. دابا هو طلع بديك العود بقاو معنا. شوف الغرسه ديال الناس، غرسه ديال الناس كتحمق وحنا ديالنا حالتها. والله الا تشوف هاد الغرسه د اختي، ها واخرى راه هي من هاد اختي، واخرى راه هي من هاد اختي، واخرى راه هي اختي. المهم حنا جينا غير نسا هنايا نتوما عارفين. وهذه ديالنا مسكينه مكحوطه. الغرسه ديالنا خالد كتحشم هاد العام. ها هو خالد كيعدلها. انا هضرت مع، انا كنهضر مع المشاهدين. يا ايوا عملوا ما وجههم بغاو يجمجموا، مرحبا ما بغاوش يجمجموا. عاود انا اللي كيدخل عندي جديد ما كنكونش عامله له abonner اصلا بالله وما تسالوني حلو والله الا كنردكم abonner كنعمل لكم abonner كاملين. كملتي لي القشاع. حبيبي والله الا حكيت القشاع وخليته كنت كنخصلهم زعما. جيت جبرتها حسالات جمعات اللورنيه وكل شيء. ها هي بلا ما تبان ما لابساش عليها. جمعت اللورنيه كاملة. ها تبارك الله عليها. ما عرفتش كطيبت هذيك الكاسرونه، ما عرفتش كنختار عاود. المهم خصلت لي شو انا حكيتهم وخرجت في حالي الصراحة. وهي خصلها نسمت البقول كطيب البقول وإلا. المهم دابا غنمشي للحانه تطحين معنا. ها هو العجين ديالنا باش نغربل، جبرتوني غربلت وغادي نعجن الخميره والملح وهادشي اللي كاين. المهم كيطيبوا واخا عندنا السخن، يعني انا عملت الماء في كافاتيرا والله الا ما كنعملش الماء د ال citerne. حنا عندنا الماء ال citerne ما كيعجبنيش نعجن بهم وداك الشيء. المهم انا كنقطع الكواور ديال الخبز، بعدا كنبدا نكور ونقرص. تمارا كتشوف الناس كيقطعوا ويكوروا كيقطعوا ويكوروا، انا لا كنقطع نقطع نقطع نقطع، ها كنبدا نكورها بحال هيدا. جبرتوني كنقرا شحال اخوتي ما دخلت من الكوزينة ديالي وما عجنت معاكم. ايوا حنا اللي جبرتوني كنقرص، جبرتوني كنقرص. كتصور نكملوا بعد. المهم اخوتي جبرتوني كنعطي واحد الطويجه ديال جدات الغدا، انا عجبتو سالي دابا جيت عند الطويجه عاودت ناخذ ديك النهار شحال ندير ديك النهار خالد فين طاجين الغدا اشياء هذا الرزق وقال لي انا خاصني ندير الطاجين باش نعدل لي شي حاجة، عدلوا لي بحال جبرتوني غنعدلو بحال وعاود. ايوا هادشي اللي كاين والله الا واحد الراجل صغير. ايوا كنت نعدل شي طويجه ديالها شوية كنشوف اللي ما غنعملها هيدا ما كتعجبوش، هو مقطعه سيتوا سيتوا واللي حتى هو ما كتعجبوش كنعملها كبيرة باش كتبقى تبان. هذه الزيتون في الميكا الناس جبتو من السوق هيدا تبان. هذا الزيتون مسيار، الزيتون مقطع سيتو كنعملو غير عشوائي هيدا وصافي نقطع في وسط يدي. كنطحنو غير هيدايا دي مغسول. ايوا دابا ما نسيتش بلاصة هذا التو. كلشي الخبز كيعرف يطيب، كلشي عنده خير في دارو. التو هيدا كنرميها، خالد عزيز عليه التو عجبو هيدا صحيحه عفوس عليها. عندنا هنايا السكنجبير واليبزار والخرقوم خالطين. كنبرم بحال شي ما عرفتش واش باقي لي ولا لا، واش مخوات شوية فلفل الربع شوية الكيمون. كلشي كيعرف يطيب الجداد، كلشي كيعرف يطيب الجداد. الصلاة على النبي حنايا ما شاء الله علينا المغاربة كاملين كنعرفوا نطيبوا ما شاء الله علينا. واش مرة هاني نطيب شلاضه دابا وصافي. ثلاثة اميره واحد البطولة ما غسلتهاش حتى نعمل الغدا حملتونا عندي. غنحنينو البوطه ونخلي ديك نعطينا زيت الزيتون اليوم، زيت البيضاء ما كاين لا زيت الزيتون اليوم ولا والو. ديك السيدة جابتها عندها في الدار، عندها زيت يعني زايدة. الماء باش نخلط. مع البرودة والله كيبغيو يزولو من الثلج. نيلو البوطه دابا يتخصو العافية باش كيجي مزيون. انا حنيلو البوطه، ما عرفتش واش نعملو بطاطا ولا لا، ما نعرف. حنا كاملين والا ما يكفيناش. هذا هو الطويجن ديالنا، هذا الغديوه ديالنا كنشاركو معكم يعني اليوميات ديالنا. اش عرفتي ما كنزلش شي، اش عرفتي ما كنزلش شي، انا عاد نزل معكم. لا بلتو علينا وما تنساوناش ال like ديالكم. اللي دخل عندنا جديد مرحبا مرحبا، اللي دخل عندنا جديد وعنده القناة انا ما غادي نخليه شي ان شاء الله، غادي ندخل عنده ونعملو abonner ونعملو اشتراك ونعملو like ونعملو كلشي. الا ما عملتش اشتراك عفوا انا الويفي انا ما عنديش، انا كنقول لكم الويفي ما عنديش هاد الايام مثلا ما عنديش الويفي، وان شاء الله ملي يكون الويفي نعرف عند الاخوان ديالي كاملين. انا ملي كنجبر راسي وكنجبر الويفي كندخل عند الخوت صراحة ما كنخليكمش. وصحاب القنوات اللي كلشي كيدخلوا عندي ها هي فيكم. صور الخبيزه ديالنا. ايوا باقيني كنطيب الخبيزه وهذه طابت هبطت تحت ما شاء الله. هذه بويا ها شوفي ما كانش شي عويله سيتو كتفرج فيا كنهدي لها هذه، ها هي مكرمله غزاله. ها اللي كيتفرج فيا كندير له بويا. صافي وحده نتاع وحده فوق كتحمر قطعه وحده كنهبطها لتحت. وهذا هو اي واحد هبطي لنا كيعملو الطاجين ديالنا كيطيب. هو على برا ما هي كطيبنا عندها. بدلتي له الطاجين؟ بدلت له الطاجين فضلي، والله الا فضلي الطاجين تهرس له يدو، راه ديتو الطاجين اللي كان عندنا في الغابة. عملت له بطاطا، قطعت له واحد البطاطيوات تما هدايا طوالين طوالين ومعمره مع هذه ما كيبانش. وهذا هو الطويجن ديالنا تيتجمر ان شاء الله، ان شاء الله طلع فيه الغلي. ها الخبيزه ديالنا طابت، ها هي اللهم بارك شحال د الخبز تبارك الله وما شاء الله. هانتوما كتشوفوا هذه العجنه الفران ديال العواد الصراحة كان خصها تكون، ولكن الفران ديالي شوية ديما كيخرج لي هاد البواء فيها ولكن اليوم ملي كتكون خبز الزرع شوية خوتي ما كتخرج لي شي ديك البواء بزاف. تشوفوا الطوجن ديالنا عاود هو معاكم، ها هو ناكلوه بالصحة والعافية ان شاء الله. ايوا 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 ها هو الطويجن ديالنا طايب تبارك الله ما شاء الله. ايوا شكرا، اللهم هذه هي نعمه احفظها من الزوال. والشليضه ديالنا ها هي جبرتيني كنخلطها، يدي في الخبز ويدي فيها ويدي هنا ويدي هنا. الاميرة سمحات فيا ومشات الله الا. والمهم هذا هو الغديوه ديالنا البسيطة، والمهم تاكلوها معنا بالصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكم في اي وقت. والمهم اخوتي لكم الكاميرا تشوفوني باش نقول لكم السلام عليكم. والمهم اخوتي هنا كيبقى الفيديو ديالنا، ما تنساوش لي like ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف، شكرا على الكومنتاريوز ديالكم، شكرا على التحفيزات اللي كتحفزوا معنا وكتنشطوا معنا في الفيديوهات ديالنا البسيطة. المهم اخوتي بسلامه عليكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. دابا الا شفت الحماس انا حتى انا غنتحمس، الا شفت شي حاجة ماشي محمسه ما غنتحمسش حتى انا. ايوا المهم اخوتي بسلامه عليكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم، ما تنساوناش يبقوا دابا عملوا لنا ديك ماشي هيدا عندكم تعملوا لنا هيدا، عملوا لنا هيدا. المهم السلام عليكم الى الفيديو القادم ان شاء الله.